رابح اليوم شدني بالهضره في ال chambre، mais جاتني شغل bizarre، من بعد يقصر شوية ويدلها في التليفون. واليوم نجي نحب نقول له نخرج ولا ريح، ما زادش حسيت باللي كاينه عبسة اليوم. السلام عليكم، شوفوا شكون جبت لكم. اي les invités d'honneur، ها. سجود. هاي نجوز منا برك، هيا هيا. Encore une fois إدارة البرنامج بينت لنا باللي تحب تخلق لنا هذاك الجو العائلي، que تحس بينا باللي vraiment توحشنا ولادنا، que توحشنا la famille تاعنا. Elle a fait le possible مدام سليمة باش توفر له الكمال، كيفاش باش تجيب هذوك الدراري باش تنحي له هذاك التقلاق. ها يا اخي ما على بالوش، vous êtes sûrs؟ شكون هو معاه رابح؟ هيا très bien. نشكر كامل المتنافسين اللي شاركوا في هذه المبادرة. كاين واحد الجملة نحبها بزاف بزاف بزاف، يقول لك اسعد الناس من اسعد الناس. فارس s'il te plaît روح عيط له، روح. دقيقة برك. صح. رحت نجري la chambre وقيت رابح يخزر فيا واحد الخزره تاع heureusement جيت. ماما زمنها جاية جايبة معاها صنطة فيها والزبطة بتعمل وك وك وك. ماما زمنها جاية جاية. نوضي نوضي حبيبه. فشلت كي دخلت شفتهم ما قدرتش نصعد، وليت هاك نصفق وحدي والعرق يسيل عليا. بابا. بابا هو كده عناقة. ما تشدهم بين زوج. Bien sûr. Bon دارت les gestes شباب بزاف بزاف مدام سليمة، ما كنتش n'imaginer فيها. صح كنت كاره شوية مع الريجيم تاع mais اليوم كي شفت بناتي طلع لي واحد ال moral. اليوم يجي واش يجي ال moral ما يحبطش، ومسكيت وحنا نرقد اليوم في الليل. قلبي يخبط، يمس قلبي يمس قلبي اروح. كمال كنا دائما نشوفوه dégoûté قاعد وحده يهضر في les lives، من ذاك يضحك معانا، mais دائما كاين حاجة مخبيه، رجل غامض. شفت ولادي. يا ما تبكي. L'action تاع كمال كي شاف بناته عنقهم ça m'a vraiment touchée، بكاتني. اسمع كملك بكيت ساره. ساره أعطيك واحدة سارة. قال لك أعطيك نعطيك واحدة. ها. ساره قاستني بزاف كي بدات تبكي ساره. الحاجة اللي remarquيتها اليوم، ساره ماشي موالفه تبكي ولا جبنا لها ولادها لهنا لل loft في l'anniversaire، mais كانت calme بزاف، mais اليوم شفت معاك الكامل مع بناته ساره بكات. ما شاء الله ربي يحفظك. اسمع فوتوكوبي تاعك بصح خاشي عطستهم بين زوج. Bon كبيرة un peu plus. بنات كمال vraiment يتقرمشوا يتكلوا هكا نم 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 يتقرمشوا. على بالي بلي ماريا تهبل عليهم، بنتي الحشيه تقول علاش ما جبتيهم ليش ماما. بارك الله فيك مدام. Avec plaisir. الله يسلمك. انا نقول لك مدام عندنا سمانه ما شفناش يضحك. على بالي. Une semaine كاملة. على بالي. كان حبي انا نعطي لكم سر مالا نقدر نقولوا كمال؟ تفضلي. معليش. معليش تفضلي، لا تفضلي. با كمال جا شافني باش يغادر البرنامج. سما هاد الحاجة ما سنيتهاش كاع منه، mais اليوم كي سمعتها شغل حرت عبا قعدت حاير bloqué هكا، وقلت الحمد لله مزية مدام سليمة اللي رجعته للطريق وكانت سبه جابت له بناته باش عاود كمل في ال programme معانا. وعلى جالهم لازم تكمل ان شاء الله المشوار بربي تاعك ان شاء الله. شوف كيفاش تاخذ راي بنتي يا بابا. قولي لي je t'aime، غزي فيا، قولي لي je t'aime، غزري فيا قولي لي je t'aime. يا خاو يحرق شفتو كامل غير الخير. راني نصفق مدام، لا غادي نصفق راه. خلاص راهم معاك دركا. عرفتو؟ راهم معاك درك c'est bon. فاليوم قدرنا نفرحوا اب ونجمعوه مع بناته، donc بناته كانوا فرحانين بزاف وهو كذلك الفرحة كانت في عينيه وحضن بناته اللي توحشهم بزاف. اليوم نرقد vraiment متهنيه بزاف بزاف بزاف. مدام عباكي tellement توحش بناتو كي نكونوا رايحين نentraîner ويضل يسمع في البوس يا بناتي يا بناتي يا بنات يلي ما خلفش بنات ما شبعش من الحنية ما دقش الحلوية. بناتي يا بناتي يا بنات يلي ما خلفش بنات ما شبعش من الحنية ما دقش الحلوية.